الأخبار الموجزة ليوم الأربعاء. أصدر أمير المؤمنين فرمانا أكد فيه على المسؤولين أن يقدموا التسهيلات للمراجعين ويفتحوا أبوابهم لحل مشاكلهم. بدأت شركة الخطوط الجوية الأفغانية أريانا اليوم الأربعاء خلال اجتماع حضره كبار المسؤولين بوزارة النقل والطيران وممثل السفارة الصينية ومسؤولين آخرين إعادة رحلاتها إلى أورمتشي بالصين. يقول المساعد الاقتصادي لرئاسة الوزراء إن إمارة أفغانستان الإسلامية جعلت القطاع الزراعي من أولوياتها لتحقيق الاكتفاء الذاتي الاقتصادي وأنشأت مرافق أساسية في هذا القطاع. تم البدء في تنفيذ 47 مشروعا تنمويا بتكلفة 3,500,000 أفغاني في منطقة ساروبي بمقاطعة كابول. تم نقل جثث 18 أفغانيا صباح اليوم استشهدوا في حادث مأساوي في بلغاريا إلى البلاد عبر شركة الخطوط الجوية الأفغانية أريانا. استفادت عشرات العائلات في مقاطعة بنشير من الكهرباء. قال مسؤولون بدائرة كهرباء بنشير إنه تم إمداد 150 أسرة بالكهرباء من خلال تفعيل محور كهرباء بتكلفة 1,500,000 أفغاني في بازارك عاصمة هذه المقاطعة. تم إرجاع 36 ناقلة نفط منخفضة الجودة إلى إيران في ميناء فاراء 78 ميل من قبل وكالة المعايير الوطنية. تريد الوكالة من جميع التجار استيراد سلع عالية الجودة إلى البلاد وإلا فسيواجهون نفس الإجراءات القانونية. تم عرض السيارتين صنعتا لأول مرة في مقاطعة هرات وبدأت هاتان السيارتان تجربة تشغيل تجريبية على طريق مدينة هرات.